السلام عليكم دي زير بوي بيج رياكشن. رجعنا لكم الاولاد برياكشن جديده كالعاده، والعواد جديد موجود، بيج رياكشن موجود. الاولاد تيتر هبط عنده ساعه، الاولاد في الجديد في الجديد الاولاد شيء مازال كي جاي فهمتني ولا، وبيج رياكشن ديما موجود تعرفوني الاولاد، راني بالرسمي ما فلت حد شيء حرفيا، ونعرف اللي قلقتوا من منظري ما والله غالب صاحبي، الخدمه لازمها خدمه فهمت، وقتها سير صاحبي سينو دارك بوي هو وكاتشر شنو اسمه تيتر دارك ويب، تيتر اسمه دارك ويب ديزولي الاولاد فهمتني ولا، مش مشكل مو خاطر هذوك من الحروف كي تبدلوا راني ندخل بعضي فهمت كيف، المفيد الاولاد تيتر عنده ساعه من الهبط ماهوش كليب الاولاد كافر ليتس جو نشوف شنو هي الفوضى مع بعضنا نفهموا العمليه. بالنسبه للحبايب دارك بوي السيد قاعد يخدم في خدمه شباب على الاخر، يا كثير عليه ديجا في برشا تيتروات فهمتني ولا، فما تيتر تبلوكيت فيه ما نكذبش عليكم الاولاد، شعروا ناخذ فيه سترايك ومانيش عارف علاش، اما هذا ما يمنعش ما فما حتى مشكل انتم ما طلبتوه، جاولي برشا مساجات في الانستغرام او كهبط او كهبط، ليتس جو نشوف شنو هي الفوضى مع بعضنا نفهموا العمليه، وكلنا ما نجموش ننكروا اللي سيد هذا بالرسمي اللي عنده ما يقول في روحه، فما اللغه صاحبي ديما نفلو كاسح ديما هارد الاولاد، واللغه ديما هارد على الاخر، ليتس جو نشوف شنو هي الفوضى ونشوفوا شنو هي العمليه مع بعضنا ونفهموا لحبايب شنو يحب يوصل لنا، يلا الاولاد يلا. بعدت وضيعت ثنيتي وصلت نسيت كيفاش نكتب بيت وحدي شادت بيتي مبطل نكتب خير ما نكذب ولا غلط مشيت له نزرب ما قريتش حساب الغدوة 21 يكبان والتوا ما عندي خطة سهل شت كبر في الخطوة ما صعيب تختار الطريق شي ما تعرف من اللي نحب سهل باش نكبر في الخطوة ما صعيب كان تختار طريق صعب سهل باش تكبر في الخطوة ما صعيب باش تختار طريق لغة والدوا ما عندي خطة زيل شت كبر في الخطوة ما صعيب تختار الطريق شي ما تعرف من اللي نحس وكان الضحكة من يريد نمشي منا تمشي فيا تحكي لحظة سمعتوا وش قال لك ريل توك الولاد نحكيه في لغة فهم كيفاش الحبايب فرخ في قلبه مش تفدليك اللي على مخه على قلبه قالوا قال لك راكبك بشترى مني كان الضحكة ما تعرف حد شيء في القلب شنو مخبي صح ما عندك حتى فكرة شنو مخبي سيب الغدوة 21 يكبان والتوا ما عندي خطة زيل شت كبر في الخطوة ما صعيب تختار الطريق شي ما تعرف من اللي نحس وكان الضحكة من يريد نمشي منا تمشي فيا تحكي بيهي من يليك نحكي بيهي من وراك ونيك لك امك من يليك فمش لبسة شو نصور كليب هو البوم كوفر نقاط شفت الفرق الاولاد وسمعت وش قال لك فمش لبسة باش نصور البوم هاو لحظة بالله هي من وراك ونيك لك امك من يليك فمش لبسة باش نصور كليب هاو البوم كوفر نقاط فمش لبسة باش نصور كليب هاو البوم كوفر صعب فيها برشا معاني يا ما معاني كيما نقولوا سي لا تيليزي بالاخر الاولاد ولا بالاخر خاطر الحبايب قاعد يخدم عنده برشا الاولاد كارقام مازال طايح ارقام اما بقدرة ربي وراو فهمت الصبر بدي بيصبر ويخدم في حاجة يحبها خاصة باش يوصل أكثر وأكثر وأكثر أنا من قبل نقولها من اللي سمعته أول مرة فما فريستايل وتعرف بيه تفرجت فيه سمعته دي بالرسمي الحبايب مش يفادلك الحبايب يعمل فيه حاجات فهمتني كلي مغروم بيه الشيء تحس الشيء خارج هكاك عرفت كلي مين باي يحل فمه ويخرج راب موجود فهمت كيفاش الحاجة هذي كانت تسمى كيما الموهبة تسقلها الأولاد يعني تخدمها فهمت تزيد توحل معاها أكثر وكل مرة هاك تشوف مع كل تيتر باز باش تلقاه زاد تحسن أكثر وأكثر اللغة متاعو ديما كاسحة البيتات متاعو مش ديما يهايبي ومش ديما كلي حاجة واو فهمتني ولا ما هذا ما يمنعش بيتات محترمة على الأخر تيترويتي خرج فيهم مزيانين أما فرد الوقت لغة كاسحة صاحبي غزل لك شغالك قال لك ما فماش لبسة للكليب دونك هو البوم كافر صح فما حتى مشكل مفيد نخدم ايه من وراك ونيك لك امك من يليك فمش لبسة شنصور نصور كليب هو البوم كوفر نقعد صحينيك نسكر عون الخوف يخبي بكفر تعب على متاعي ومش نريد وش نعطي اوفر دنيا مش بلاي فمش ريبلاي في الجيم اوفر ما يهمش كيفاش باش نظر نظلم ويدك في زبي خاطر وقت اللي شيت شنتيحة شكون اللي فيكم شد لي يدي ولا قال لي شبيك معاك دي بهاني نجري يا ما انتي جيت معاك سوري عادي جنيك ستوري معاك توا قريب العام اللي تسكر بباب مخي ما عادش حامل حد وصحاب عليا تقول بخلي ما فما شي يغري باش نكبش فيها ونوصل كسر راسك تبقى تكتب شريكي تدنيك فلوسك ربشني
تبقى تكتبوا شركات تنيك فلوسك. نحكيو في الصندي، نحكيو في الاندستري متاع الراب جيم. الولاد الحبايبك اللي فهمتني واللي مكرز مكرز على الوضعية، وبرشا برشا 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 نحلف عليكم، سمعتوا القصص متاعهم، سمعتوا مواضيعهم بالرسمي. الشركات لطفي يا ربي بالرسمي، راهم ياكلوا حقوق حقوق العباد، مش تفادليك يعني بالرسمي، راهو عباد كلي ما يهمها كان في الفلوس، تو سامبلومون. قد ما تكثر الفلوس قد ما تكثر المشاكل. معروف يغري باش نكبش فيها ونوصل كسر راسك، تبقى تكتب شركات تديك فلوسك. راب شنيا ربحت لحمة تعطي في فرحة شوية كرز شوية زقايت انستغرام وكلمة صحة روح عقبة الليلي والوالدة تعمل لي طرحة. وليت نخمم نرحى الخمسة يري كان شوق السحرة نفيق العشرة نكلم قحبة نمشي نعرض لها في البطحان بعد الواحد نعملوا واحدة تفتت قد شنو احنا اجستين سمبوسي توا كان في الراب تركيز. الاخر يحكي لي تحصيل بلاستو في التيك توك تكبيس. جيكم الاخر يحكي لي تحصيل براس بلاستو في التيك توك تكبيس صاحبي. اسمع جبيعة التيك توك بتاع التكبيس، كبس وكبس وكبس، والله بداوا يظهروا لي صاحبي الدور في التيك توك، وبديت اكرس في تكريس بو كلب واحكيام وهم مزرق. تعالي يا برو كيكه، تعالي بالشكيكه، راهو بالشكيكه والله مش شكيكه، شكي دي تنجم تعمل برشا حلول اخرين في السوشيال ميديا. ماك مغروم بالسوشيال ميديا، سيب عليك من التكبيس يكبس والله جعبك يا سلام. سمبوسي توا كان في الراب تركيز، الاخر يحكي لي تحصيل بلاصتو في التيك توك تكبيس. جايكم بتكريز تاكسيستي في سيركولاسيون، دارك يقلب موازين لان الكينج يطيح ببيون. لازم نلقى سوليسيون يا مغرام يا ما عارف، خاطر امي ما عاش خالته والشهر يخلص القرض. مش دراما نحب الدراهم، فما يوب عليا يراهن انا باك ندور كعابي يا مغنيه في الكراب. حبيت ولا كره دارك بوي. سمعتوا اش قالك؟ سمعتوا اش قالت؟ اسمع ديب على الاخر على الاخر على الاخر، والله اقسم بالله قال لك انا صاحبي كعابي على سقيه، فهمتني ولا؟ اما الموسيقى بتاعي تسمع في الكراهب باش تفهم يعني الوضعيه. قال لك ما نحبش دراما، نحب دراهم تفرق. عارف خاطر امي ما عاش خالته والشهر يخلص القرض. مش دراما نحب الدراهم، فما يوب عليا يراهن انا باقي ندور كعابي يا مغنيه في الكراب. حبيت ولا كره دارك بوي يكتب خير. I'm the face of the city ملي كنت طفل صغير، ملي كنت ندور بافل وسط جل بكيت. نهار كي نجمتش نكتب اسال كنشر كاش بكيت. تقال غلط تعتيد وتوا عندي ما نقول، تجري ورا الاخرين يا حومه راك ماكش رول، يا حومه راك ماكش غول تبكش طول. توا وحدي حومه حومه ندور بتبش شكون انت مبش القوم. خلي بلاصة للي عنده مخ واللي نيك في دويل عصاب، ما يهموش كان اللعبة بخ دارك. اسمع يا هارد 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 الفلو الولاد، الفلو ياسر كاسح ياسر نار صاحبي باش تفاد ليك. ابار اللغة، ابار اللغة، اللغة الولاد بالرسمي كيما قلت لكم من قبل على دارك بوي، كيما قلت لكم من قبل الحبايب راه بالرسمي ما يفادلكش. راه كي يحكي لك لغة يحكي لك لغة في الصحيح، ما نكذبش عليكم. اول تيتر نسمعوا كيف ما نقولوا، فما برشا فيلينكس، فما برشا احاسيس، اما فرد الوقت فما برشا حكايات ورا الاحاسيس، فما برشا عمق صعب انك كي تسمع الموضوع، كي تسمع انه رابور يوزر يقول لك فهمتني ولا، حتى كان مازال صغير. وبيان سور هي بقدره ربي ان شاء الله باش تزيد تحل في وجهه اكثر واكثر، وباش ياخو بلاصتو في الراب، خاطر بالرسمي الحبايب كان يواصل يخدم بغرام هكا ويهبط في لغه هكا، راهي كاسحه على الاخر. تبت عليك تبت عليك، اما الرزق بيدين ربي، فهمت فازا كيفاش؟ اما هذا ما يمنعش يوصل يقول لك انا يعني ندور كعابي والموسيقى متاعي نسمع فيها في الكراهب. صاحبي صعيبه صعيبه كدي ما تعديش كشغول تبكش طول. توا وحدي حومه حومه ندور بتبش شكون انت مبش القوم. خلي بلاصه للي عنده مخ واللي نيك في دويل عصاب، ما يهموش كان اللعبه بخ دارك وين بنبيع في اعداء. شكون في اللعبه تعطيني في اعذار، ولا حديث معاك تنقيس في الاعمار، تنقيس واستعمار في الاوتيل بلادار. دارك ويب نبيع في اعذار، شكون في اللعبار تعطيني في اعذار، ولا شكون في اللعبار تعطيني في اعذار. صاحبي دارك ويب نبيع في الاعذار، شكون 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 في العبار تعطيني في اعذار. صاحبي نسمع كان في اعذار سماك تنقيس في الاعمار، تنقيس واستعمار في نوديل بلادار. كاسحة الولاد، كاسحة الولاد، كاسحة الولاد، كاسحة الولاد، كاسحة كاسحة الولاد، مشيت صحيحة مشيت صحيحة الولاد. كيما قلت لكم وكيما نعاود نقول لكم الولاد، تيتر نار تيتر كاسح الولاد. اللغة اللي حكاها دارك بوي ماهيش سهلة، ماهيش سهلة الجملة فرد الوقتك اللي كيف ما نقولوا صعيبة باش انك تخرج فهمتني ولا، الفان بيز نتاعك والعباد اللي تسمع فيهم وتحكي لهم على اللغة على الموضوع وعلى المواضيع اللي انت حاسسها، شيء اللي على قلبك قاعد تقول فيه فهمتني ولا. راي الولاد تستحق برشا شجاعة، تستحق برشا ثقة، فهمت كيفاش؟
انا باش نوصل الموضوع هيك، ما هذا ما يمنعش راني فهمتني ولا مانيش نتذمر، فهمت؟ جوست نحكي في حاجه في مخي ولا في قلبي، فهمت كيفاش نوصل في معلومه، نوصل للعباد اللي الاندستري نتاع الرابره ماهوش ساهل كيف ما تراو، ماهوش ساهل جمله كيف ما انتوما في مخاخكم ماشي، فهمت كيفاش مزيره الخدمه ومزيره الخدمه ولازم برشا خدمه مش تفادلي، فهمت كيفاش صاحبي. هكا نكونوا كملنا دارك بوي دارك ويب تيتر عنده ساعه من الهبط الاولاد، ان شاء الله تكون عجبتكم رياكسيون، ان شاء الله تكون عجبتكم خدمتنا، نتقابلوا ان شاء الله في اخر وقت ممكن ما نكذبش عليكم كيما قلت لكم تيتر كسوح الاولاد الحبايب ما يفادلكش الحبايب يخدم في خدمه مزيانه يخدم في خدمه شبابه، اللغه نتاعو كاسحه بالكدا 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 بالكدا، الفلويت نتاعو ما تبدلش برشا، البيت ما يهايبيش برشا، ما هذا ما يمنعش كيما نقولوا ما حشتوش بالستيل هذاك، حشتو بالستيل انه راب من الاخر كلاسيك في وجهي في وجهك، عندي كلام شو نقوله لك نسمعه لك، عجبك ما عجبكش فما حتى مشكل، فهمت كيفاش؟ ان شاء الله تكون عجبتكم رياكسيون ولاد، نتقابلوا ان شاء الله في اخر وقت ممكن ترسلوا شعراكم كومنتاتكم دنيتكم اجواكم سبسكرايب نتاعكم خاصه، مرحبا بكم على انستغرام بيجي ماتا رياكشن 22 مينيسكيول، نتقابلوا ان شاء الله في اخر وقت ممكن اراكم كومنتاتكم الانستغرام الاولاد موجود في اول ليان في الديسكريبسيون، اقرا خفيفه تلقى روحك غادي، مرحبا بالناس الكل كاسئله كنصائح كنقد كيدي اللي تحب انت، مرحبا بالناس الكل، نتقابلوا ان شاء الله في اقرب وقت ممكن، بيجي رياكشن ديما موجود، بيجي رياكشن سيوا في الجديد ما فماش جديد موجود في القديم، فما زوز سيريات اون باراليل قاعدين يتقدموا والزوز ديجا اليوم باش تتفرجوا فيهم بعد الرياكسيون هذيا، ديما الخدمه ديما نهصلوا ما نقفوش صاحبي وبقلي عليها، فهمت كيفاش؟ ان شاء الله ما تقلقوش مني وكاو، وقبل ما نقفلوا هذا الكل تحيا فلسطين دائما وابدا، القضيه الفلسطينيه نزيد نوصي ونزيد نذكر ما تبخلوش عليها، ما تخليوهاش ترقد الاولاد، راهو جيش الاحتلال فهمتني ولا راهو تخليهم للسبيطار، يعني اللغه اللي كانوا يحكيوا فيها على حماس كيفاش يستعملوا في العباد في السبيطارات دروع بشريه تويكه فهمتني ولا تلزوا خاطر ماهمش لاقيين حتى حل مع حركه المقاومه، ماهم ما فاهمين شيء دونك ولاو يستعملوا في النازحين اللي في السبيطارات كدروع بشريه، يضربوا فيهم بالغاز ويدخلوا لداخل وعاملين فهمتني ولا كل شيء راكشين لداخل عارفين اللي المقاومه مش باش تضرب، ما هذا ما يمنعش صاحبي مازال عليهم الشيء والله مازال عليهم، ما علينا كان نقوموا بواجبنا الاولاد تجاه فلسطين تجاه مسجدنا الاقصى وتجاه اخواتنا في غزه ونبارتاجيو اي حاجه تحكي على فلسطين، تحيا فلسطين دائما وابدا، peace and love.